كيفاش لاباس؟ اليوم السهرة واعرة دومين. هو ما سهرش اليوم، هو ما سهرش اليوم، دخل بكري. انا ما تسهرش تمزوج يا صاحبي، انت اللي يسهر غير المزوج اللي ما يسهرش. هذا ما كان دير في السينما تاعك. بركة. اسمع، شنو نقول لك؟ justement كي جبت الهضرة راك تشوف بلاكا اللي مليوه، ما تهضرش direct، ما تهضرش هذيك تاع كيف اليتيم مع سيمي. تاع كيف؟ يا ودي راك تشوف ما تعرفش كيف داير. تمام. على كيف اليتيم يخدموا غير الكباش، راهم دايرين زواج جماعي لليتامى وللزواولة ثاني. الله يبارك. اسمع هذيك هي انا زوالي. باك العجوز انا الشيخ قال لها قبل ما يموت قال لها زوجي لي طفال. هكذاك والله غاش حكمتني. قالت لي عليك دير تبهديل تاعي. كيف هو انت ما تتزوج تبهديل؟ لا نمشي كيف انا نعطيها صاحبي التقليعه الحرقة وغربه. وال chargeur؟ شنو ال chargeur؟ ال chargeur تاعي اللي نعطيه لك ما تجيبوليش. نسيتو عند فتح. راك كيف داير؟ نسيتو عند فتح. معليش قول لي مالا واش درنا؟ رحنا الجمعية. غدوه ان شاء الله باذن الله. هكا درنا. هذه ماشي تاعي. هو تاعي. اسمع شو بديت بالطراطق تاعك تاعي. مالا رحنا ان شاء الله. حلبتك. تحلبني ياك، انا عطيتك ليدي قلت لك هاك نزولو هاك. انا قلت خلاص خامنه خلينا منها. لا حابة تزيد تخلص شباب بزاف. جيب لي ال chargeur تاعي. حي ال chargeur نسيتو عند حسين في القهوة. سماني نبلعط صوفيا. نجيبه لك ان شاء الله باذن الله، نجيبه لك. اسمع راني مرشق انا ما نكذبش عليك. الله غير ما زواج فرح عجوزه فرحوها. استبيتو صاحبي، الله يحفظك صوفيا. ننزلوا خليك يا بابا ليك ندير نفده ليك يا ودي نقول لك واحد 3 مليون من الداخل. يبارك صافيان واحد الديمين ولا باكا ما تخيل عليا. ريح شوية بلا الله يبارك الله يبارك. قلت هذا وليد رضوان حبي عنك. شكله لاباس. الله يبارك لاباس الحمد لله. عقبه لكم ان شاء الله. بس خويا مليح. نقول لك حاجة معليش مبو فارق وانا نسلم. عييت فور كاع. نروحوا سميشو هذاك هو. نروحوا صاحبي. راك تشوف جمعية كاف اليتيم داروا لنا هذه في هذه يا خويا يعطيهم الصحة. يا ربي ينشطوا الله يبارك. بارح الله يبارك. والله راني فرحان نقول لك. اسمع سفيان دخل ندير الخاتم اما فنقلع تنخلع. انا معاك، انا فانا حشمان، انا عمتي راه من الداخل كاع. وانا خالاتي نقول لك. اسمع سفيان ما تجي هذه شغل ماشي قمجه plutôt اسمها كرافاطه ريحه شغل مع الكاسكيطه في الازرق. يا ودي انا عندي vision بعيدة صاحبي ما نحكي لك. يا ودي شو هاي نروحوا بارك يا صاحبي. روحوا. اصبر ال chargeur تاعي حمل. ال chargeur حرق سميشو. هذه مش خلينا من ال chargeur. نقول لك حاجة انا شاري لك واحد جديد في ال trousse صاحبي. هاي روح. راك تقنبر سفيان. ايوا يقنبر انا نايم.